N'oubliez pas de partager, liker et s'abonner à la chaîne si vous l'avez pas encore fait. Merci à tout le monde et n'oubliez pas, abonnez-vous, partagez, likez, commentez. Welcome to Veltimilia. مرحبا بكم في فيلتيميليا. Bienvenue à Ventimiglia. اليوم نبدو فيديونا بالصلاة والسلام على رسول الله. باش نهزكم في رحلة ديفيرونت ان بتي بو. باش نمشوا للمرشي متاع فالتيميليا، مرشي الجمعة. هذا المرشي سمعت عليه ديما يحكوا عليه، ونمشي للجنوب يقولوا لي راهو ثم مرشي في ايطاليا رخيص، يجي نهار الجمعة وواتت نهار الجمعة وحنا في فالتيميليا ما كناش معملين على المرشي، ما نكذبش عليكم، مي الباركينغ الكل تبدل ولا مرشي. الوغ نيتي اوبليجي باش نزوروا المرشي هذا، وتفاجئنا باللي شفنا افواج من الفرنسيين هابطين من لاغار نتاع فالتيميليا، جايين من نيس ومن كان من جنوب فرنسا، جايين يقضوا من المرشي هذايا. مي شوفوا الاسوام فريمون معقوله. تلقى حاجات ب5 يورو هذايا مثلا، هذوما ما عادش موجودين في فرنسا، ما شفتهمش في فرنسا أنا، وهو نشوفوهم ب5 يورو. ثم توت 10 يورو، توت 1 يورو. اشري اللي تحب. فريمون باش مش نورمال. قلت هيا خلينا نعمل بكم دورة تتفرجوا وتشوفوا حتى انتم الاسوام. هذايا ستوند افريكان، جايب حاجات من الافريك، مي فريمون محلاها مزيانها واسوامها معقوله على الاخر على الاخر على الاخر. دبش رائع، محلاه. حتى الكاليتي راهو كي تمس الكاليتي، شوفوا نمس في الكاليتي فريمون، الكاليتي طياره معناها ماهيش كاليتي خايبه. هذاك علاش الفرنسيس وتشوفهم الكلهم زاده صغار، وانت تلقى عربي فيهم الاغلبيه، اللي يبيعوا برشا عرب، مي اللي يشروا لا بليبار دي فرونسي. لا بليبار دي فرونسي ميم هم اللي يبيعوا ديجا يحكوا اون فرونسي. تحكي معاهم اون فرونسي ترانكيلمون، على خاطرهم كما قلت لكم راهو جنوب ايطاليا الحدود مع اللي عندها حدود مع فرنسا. اني شفتهم، عملت بريسك جنوب ايطاليا بريسك الكل هيك، كلهم نحكي معاه فرنسي. الحمد لله راجلي يحكي طلياني، معناه ينجم حتى كان وحلتني ينجم هو يسلكها لي، اما خليني نحكي فرنسي ويفهموني. اللهم اذا ما فهموش وقتها هو يتدخل ويحكي اون ايطاليان. مي سينو شوفوا من الصبابط ميديكال وما غادي كلهم بدي سورو بدي سورو الشوسير الصبابط بدي سورو، هذوما بدي سورو ب5 يورو، هذوما يظهر لي. شوفوا لي ساك، كل شيء ثم باركونتر لي سانتير شفتهم اليوم ان بي شير، بلي شير كيف في فرنسا او موا، غالي اغلى من بتاع فرنسا. مي نتاع باريس نحكي، مش فرنسا اون جينيرال، باريس. باركونتر الحاجات الاخرى نفس الاسوام ولا ارخص. سيرتو ثم برشا حاجات ارخص بياسر بصراحه، وثم حاجات ما عادش موجوده اصلا هني في فرنسا وتلقاها غادي موجوده. الروب يسون مانيفيك، شو محلاهم الروب الصيفيات هذوما الكل، تو لي روب ا 10 يورو. الروب الكل ا 10 يورو، على ما علاش ترضى معناها. وهذا كله 1 يورو، كل شيء 1 يورو. تختار شو تحب، والناس هابطة عليه، تختار شو تحب، تشري شو تحب، توتا 1 يورو. فريمون كل شيء متوفر وكل شيء موجود وكل شيء رخيص. شفتوا الالعاب هذوك كيما الفولارات، كل شيء ب1 يورو. حتى الفولارات حتى هني يظهر لي ب3 يورو يبيعوا فيهم. الفولارات الصغار هذوك اللي يتربطوا هذوك يظهر لي فيه هني ب3 يورو يبيعوا فيه، غادي ب1 يورو.
اني الحق ما كنتش معمله على المارشي، ما نكذبش عليكم، كنت جيست ماشيه. مي هذوما لي روب هذا بلوني ما احلاهم. بار كونتر الروبه هذه اللي بالكولور اللي شديتها هني في ايدي، قال لي هذه قال لي 30 اورو. هذه قال لي 30 اورو والاخرين 20 اورو. معناها الفاصون هذايا فيه بوكو دو كولور، معناها ثم برشا كولورات من الفاصون هذايا ب 30 اورو، والباقي كله 20 اورو. كيما الاصفر كيما الفير هكا، هذوما متاع 30 والاخرين كلها 20 اورو. معناها محلاهم وقماشهم بارد، معناها فريمون طياره. عجبوني مش نورمال تشوفوا كلهم دي فرونسي جايين يقضوا، معناها ما همش ما هم طليان، ثم طليان مي الاغلبيه فرونسي، مانيش فاهم علاش. المفيد آه، هو اذا ما كانش رخيص راهم الفرنسي ما يجوش، ما يخلصوش بيد تران ويجوا دو فاصون. ماهوش بعيد، مش بعيد على هو حتى ثبتوا ما معايا هني راهو في اللي تنقل ما يردوا بين انواع ما واشكال بين كلهم ايطاليا اترواورو. هذا هو اللي ايطاليا فريمون ما فهمتهاش، ومثلا ما شاء انتيب الله وكل بالبيس ترواورو راه اللي موجود يردوا البيس كلهم يهز. بانواعهم. الحاجه الوحيده تو اللي هو ولا الباس سانيتير اوبليغاتوار في الجروند ليني، معناها كان باش تاخذ التران والا بين فرنسا وايطاليا، ولا حتى في فرنسا في بين شوفوا الاسوام هنا كيفاش ما بين فرنسا وايطاليا، ولا حتى في فرنسا في الخطوط الطويله الكلها راهي لازم الباس سانيتير. ما ينجم حتى حد يطلع الترام من غير باس سانيتير، سينو ثم الترانسبور. حتى شفنا حتى لو بيس، حتى الكيران تجي من نونتيب، تجي من نيس، من كان، معناها بالكيران يجوا، مش شفتوا كيفاش هني فريمون هذوما ياسر فريمون رخيص مش نورمال. هذاك هو كملنا دورتنا اليوم في المرشي. ان شاء الله يكون الفيديو عجبكم، والمره الجايه ان شاء الله بحول الله الفيديو جاي نوريكم شويه لقطات من جولتنا في جنوب ايطاليا، في جميع المدن اللي درناها، وانتظرونا. هاي شكرا، ابونيفو.